سلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو ده غادي يكون من playlist crédit agricole، القرض الفلاحي. سبق ودرت هذا الفيديو على pack ديال كامين واللي لقيت فيها مشكل صراحه. فاش جيت نحل ال compte صاب هما حاطين داك العرض هذاك حاطينه في catégorie اخرى. ومهم يعني انا درت فيديو عطيت فيه عنوان فخ الحساب المجاني، لان انا ما عجبنيش الصراحة ديك l'option باش حطوا داك العرض هذاك في واحد ال côté اخرى، فاش كتختارها كيقول لك ضروري خصك تكون طالب. ومن بعد داك الفيديو هذاك ما طلع شي شويه، تواصلوا معايا la banque، تواصلوا معايا شرحوا لي ال plan. يعني عرفت ان المشكل من عندهم هما ماشي من عندي انا، لان قال لك هما حاطينه في واحد ال catégorie اخرى واللي خاص زعما تكون déjà سولتي في البنكه او لا service client عادي يعطيوك شنو دير الخطوات باش تحل داك الحساب. وانا صراحة جاتني داك القضية bizarre، لان خص يكون داكشي واضح، او لا فاش يعطوكم واحد مثلا واحد تكليكي على واحد ال catégorie مباشرة يعطوك عرض الشباب، ماشي ضروري خصك تختار شحال انك تحط في ال compte، واش من بلاصة انت خدام، واش privé ولا يعني public. المهم روينه في داكشي. donc دابا في هذا la vidéo هذا غادي نشوفوا الطريقة الصحيحة باش نحلوا الحساب pack ديال Respire ديال les jeunes فابور. غادي ندخلوا للتطبيق حسابي اللي غادي نتيليشارجيوه من App Store او Play Store هو الاول. الطريقة ديال فتح الحساب تبدلات. في الاول كنا كنديروا فقط نمره التليفون وال mot de passe وكندوزو، دابا الايميل والنمره التليفون وال mot de passe. انا هاد الخطوات هادو دوزتهم لان نضيع فيهم فقط الوقت. ساهلين، هنا كديروا النمرة التليفون ديالكم، هنايا الايميل ديالكم وال mot de passe، وكتعاودوا تكونفيرميو ال mot de passe، كديروا j'accepte les conditions générales وكديروا suivant، كيوصلكم كود في الايميل وفي نمره التليفون، كتكونفيرميو وصافي كيقولوا لكم الحساب ديالكم تحل بنجاح. هذا الحساب هي باش تبدا تحل الحساب ديالك. من بعد كدير connecter، هنا كدير نمره التليفون اللي درتي باش تحل الحساب، ولتحت كدير ال mot de passe ديالك. انا غادي ندخل هاد المعلومات ونرجع لكم. ومن بعد ما دخلت نمره التليفون ديالي ودرت ال mot de passe اللي درت، كيقول لك واش تكونفيغوري l'empreinte ديالك اللي هي البصمة تقدر تدخل بها. انا غادي ندير non، لان فقط منين نحل الحساب انا نمسح هاد l'application. كنديروا الخيار الاول. voilà ها هما عطاونا اول خيار، غادي نسكانيو la carte nationale، كنديروا suivant. voilà متابعينا الكرام، كما كتشوفوا هنا غادي يحتاجوا passe jeune ديالنا اللي هو جواز الشباب باش نقدروا اننا نكملوا الحساب فابور. مباشرة كيديوكم للتطبيق passe jeune في Play Store اللي تقدروا انكم تحملوه. الا كنتو باقي ما حليتوش حساب حلوة بالزربه باش تستافدوا من العرض المجاني ديال Respire ديال القرض الفلاحي. من بعد انا déjà حل الحساب وداكشي غادي نخرج. voilà من بعد ما دوزنا البطاقة الوطنية وكناكدوا المعلومات ديالنا، كندوزوا للمرحلة الثانية واللي هي السيلفي. ملي كنديروا السيلفي كيعطيونا les informations هادو، خصنا نعمروهم كاملين، يعني بشوية عليكم الاخوان فاش تكونوا كتعمروا هاد المعلومات لان هادو مهمين بزاف. اول حاجة type de client كنديروا particulier، situation familiale كنديروا célibataire، كيقول لكم vous êtes résident à l'étranger كنديروا non. هنايا pays de naissance كنقلبوا على المغرب. la ville de naissance كنديروا المدينة اللي حنا ساكنين فيها. voilà ملي كنديروا المدينة والدولة كندوزو l'adresse et contact. voilà هنا كنعمروا بعض المعلومات اللي انا غادي نغطيهم، فقط الحومه فين ساكنين نتوما، الحي وال code postal والايميل، وكتختاروا l'activité professionnelle اللي هي المهنة. voilà متابعينا الكرام، وصلنا للمرحلة اللي وقع لي فيها المشكل في الفيديو اللي قبل واللي هي l'activité professionnelle اللي هي المهنة. هنا فاش كنكليكيو على المهن كيعطيونا l'artisan، commerçant، كيعطيونا étudiant، هنايا fonctionnaire، salarié، يعني كيعطيكم اللي بغيتو نتوما هنايا تختاروا اللي بغيتو. ولكن باش تاخذوا داك العرض المجاني خصكم ديروا salarié du secteur privé. هنايا كديروا شحال مثلا تقدروا انكم تدخلوا في الشهر، كندير انا ندير 1500 درهم صافي. من بعد كنختاروا suivant. voilà الاخوان كما كتشوفوا هما عطاوني اير pack jeune Respire، كما كتشوفوا العرض المجاني. كما كتشوفوا هنايا تقدروا انكم تاخذوا هذا العرض هذا فابور كما كتشوفوا بدون مصاريف. d'accord هذا هو العرض اللي باغي انا، كندير cocher عليه وكندير suivant. هنا يعطيونا نختاروا l'agence، نختار l'agence اللي انا باغي وندير suivant. voilà من بعد ما اختاريت l'agence ديالي كندير suivant. هنا كيعطيوكم تختاروا يعني الوقت اللي صوني عليكم ال conseiller bancaire. انا درت من 1 ل2 اللي غيكون عندي pause ديالي انايا، فين نكون مسالي غدا ان شاء الله اولا بعد غدا. كندير suivant، كنديرو suivant. Voilà، كتبقى لكم اخر مرحلة واللي كلشي عارفها، واللي هي les conditions générales. كتوافقوا عليهم، كتقراوهم كاملين. الا بغيتو تقراو ترجموا داكشي، كنتو كتفهموا français صافي. المهم كديروا cocher هنا وهنا وكديروا suivant. من بعد ما كديروا suivant كدوزوا la demande ديالكم باش تحلوا الحساب. هذه المرحلة الاولى. ثاني حاجه، كيتصلوا بكم باش ياكدوا معكم les informations personnelles ديالكم، يشوفوا la carte nationale et cetera، دوزوا l'appel vidéo. صافي، مباشرة كيحلوا لكم الحساب. كتسناو 10 ايام، كيصيفطوا لكم message بلي les cartes وجدوا، كتمشيو تاخذوهم من الوكاله. من بعد ما كتاخذوا les cartes من الوكاله، صافي، كيكون الحساب ديالكم متفعل مجانا. كما قلت لكم، كاينه assurance ب 34 درهم في السنه، هي الوحيدة اللي كاينه في هذا العرض هذا، باش تكونوا على بال الاخوان. العرض مجاني ولكن ضروري كتمشي مع هذاك petite assurance اللي دايرين فيه، واللي 34 درهم في السنة راه حتى شي حاجة الاخوان، يعني ما تجيكمش حتى تقريبا 3 دراهم في الشهر. يعني انا بالنسبة ليا مزيانه مسلكه. حتى لهنا متابعينا الكرام غادي نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. كما شفتوا، شرحت لكم كيفاش تحلوا الحساب بالخطوات كاملين. من بعد هذا الشيء الاخوان غادي نقدم لكم ان شاء الله فيديوهات على يعني كيفاش مثلا تجبدوا ال RIB، يعني playlist جديدة ان شاء الله غادي تزاد لكم ديال crédit agricole. حتى نتوما ما تنساوش الاخوان تخليو لي like. Like هي اعجاب اللي كتخليني نعرف على ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اما subscribe اللي هي اشتراك او لا abonner على حسب لغة الهاتف ديالكم، كتعني اشتراك، واللي كتخليني نتاكد على انكم intéressés بال contenu bancaire، يعني كتبغيو تشوفوا فيديوهات البنكيه. كان معكم مروان بشار، تلاقاو فيديو جديد.